Concept. راحت la paye. اسمعي حقا، ورقة تاع ال marketing هذيك. L'état d'études marketing، واش بها؟ كنتي هكا خدمتي عندهم يومين وليت تعرفي اكثر مني، تكوريجي لي ليا. ماشي problème، بروبوزيتيها لامين ملاوي؟ بعثها له mail، ما على باليش ما با قراها، mais je pense انا يكون سوبريماها. كيفاش السيد ماهوش حاب ما با يشوف figure تاعك، حاب يقرا ال mail تاعي. مش فيها خير، فيها خير. هذاك au moins تحسي بيا انا في ال chômage تاعي، تقاسموا ال chômage انا وياك. #مولود بطال. #ما كاش خدمه، oui. خلاص علموك تسرقي عندهم، وليتي تخوني les idées كيما هما. الكلمة تاعي هاشتاج، سبحان الله، داك واش كتبت في الدنيا هذه ديتيها. #مولود بطال، تماك تحبس. السلام عليكم. هاشتاج معليش تخرج دركا. هاشتاج راكي sûre؟ #très très sûre. #تباك. Ça va ميشي؟ حنوني، تبان غنقول لك البوابر. ما تحكيليش. نقول لك الصح بيناتنا، غطني فاطمة الزهراء عم باعوا حق روح حاولوها. باش نقول لك حاجه، هنايا ما يحبوش اللي يخدم، والله ما يحب. غادي انت غير دوك الغاشي. علاش ما يغيدونيش؟ واخا تحسبيني حديده. علاش ما تشفاش نهار القطة هذيك جات تمأوغ هنا وشريت لها الكاشير؟ ما غطنيش انتيا. ماشي شحال خطرات تغيضيني، ها نشري لك اللبسه، نعطيك دراهم، ها ماشي ولادك جبت لهم كاسكيطات من هونغ كونغ. قولي الصح. اه لا لا تنساو. ونهار اللي شاطولي les pâtes، ماشي جبتهم لك، رحتي ديتيهم لولادك كلاوهم. تقرش بالخير انتم. لا لا حاشا ولا، merci beaucoup ميشيل، c'est très gentil، jamais نسيت. نقول لك حاجه، هذاك امين غير لعب علينا كندا كندا، ما عنده والو في الراس. C'est vrai فاطمة الزهراء الغالب عليها طولي ما يسلكهاش معاها، بصح عندها في المخ. D'accord، اقسم بالله يا ميشيل غير قريب امنتك على بالك، donc ما غاضتكش فاطمة الزهراء، غادوك les conceptions، les tarots، c'est ça. لسانك طوال معايا على بالك، قسما بالله وليتي ما تخافينيش. هاك نشفات النهار الاول كي جيتيني monsieur ميشيل monsieur ميشيل القدر، دوك وليت ميشيل او وليت خلاص. والله ما فهمتني. Non بكري bien sûr في ال début ما كنتش نعرفك نقول لك مسيو ميشيل، بصح après يخي ولينا des collègues هكذا نقولوا ميشو. لا لا. انا وياك des collègues؟ Non ايه ريشه. D'accord. ريشه. دوك نروح بصح ما تقلقش. يلا طيب. Collègue، oui je rêve، راحت فيها داتاكم. اسمع، ما كان لها تجوز عند خوك، روح لل marché عاود ولي للدار، فهمت؟ ما كان لها تبقى رايح مولي. راك شوفي واش تجيب لي. جيب لي 4 قرعه وزوج طوماطيش و viande hachée ومعدنوس، وما تنساليش الحم باباك العكري. تيموشا مازالت راكده؟ تيموشا بيتها تبكي. وعلاش؟ يا اخي حوزوها لي من الخدمة، على هنا نربح على مرت خوك، نهار كامل هي بعثت لي وليدها رايح جاي عمر لها في القرع. معليش معليش، راحت خبزه تجي خبزه اخرى. خبزه؟ هذه هبره اللي راحت ماشي خبزه. قدا قلتي لي نجيب لك زوز قراعي ولا راح تهبلني نتايا، قلت لك 4 قرعه وزوج طوماطيش. يما. يا عمري يا عمري خموس، ما تعرفش شكاره راهم لك هكا. هكا. اسمعي. ما قدرتش نجيب لك 8، جبت لك 4. نقول لك علاه، كنت تعرفي هذاك مضيق يمد زوج، انا درت زوج دالات. استعرف بك، استعرف بك وليدي، استعرف. شتي ها هو عطاك ربي واحد فايق، ها يعرف les affaires كيما انت. هيا تربحوا، تهلاي فيه. اسمع، زيد واحد، زيد تجيب لي 4 واحد اخرين. مرحبا، نجيب لك 8 بقى. جيب لي وليدي، تقدر؟ نقدر. هيا روح، نتكل عليك. ها واش؟ ايه اسمح لي نسيت، لبستني بالشكاير هذو. هاك حلو جبت. الو ساره، معليش تجيني للبيرو العيش كنسحقك. صح. Bonjour monsieur امين. Bonjour ساره، bravo bravo bravo. L'étude اللي بعثتيها لي عجبتني بزاف بزاف بزاف. Merci merci monsieur امين. نهار الاول اللي شفت ال CV تاعك عرفت بلي عندك مستقبل كبير في الشركة تاعنا. ميرسي، راني في خدمة شركة مسيو امين. المهم ال projet c'est vrai راح نقراو عليه شويه، on va un peu l'étudier، بصح grosso modo c'est parfait. اما انا في رايك انتيا لازم نشرو كلش. واش نشرو؟ ال matériel، les projecteurs، les caméras، les travelling، ال machinerie هكذا باش ما Oui. ياك انت اللي بعثتي لي l'étude ال mail. Non. باش ما نشرو كاع ال matériel هكذا باش ما نعيطوا حتى boîte de prod ونخدموا كلشي en intérieur. اه، c'est mademoiselle عنباوي هي اللي بعثته، parce que انا درت l'étude وقلت لها تبعته. اه. Oui. وعلاش ما بعثتيهوليش directement ساره؟ Parce que ما كاش عندي الوقت مسيو امين، راك تعرف. ما كاش مشكل، l'essentiel هي l'étude ماشي شكون بعثو. اه، يعطيك الصحة سارة، merci beaucoup. Plaisir, avec plaisir. بارك الله فيك. حميد، اطلع اطلع البيرو صح. Bonjour monsieur Hamid. امين خويا، عيط لي. خويا حميد، واش رايكم نديروا boîte de production interne؟ الدراهم اللي رانا نخسروه فيهم باش نخلصوا les boîtes de production تاع برا نربحوهم حنا ونتهناو من تكسر الراس تاع les boîtes de prod. Auto-production man، راك عاجبني les idées تاع كندا هذو، كثر لي منهم. الدراهم اللي راح نربحوهم ربي عالم. Même la marge اللي تبقى تاع les réalisateurs نقدروا نخلصوا بها. خليني من les réalisateurs، حاجة واحدة اخرى، ça dépend du client، ça dépend du produit، خليني منهم les réalisateurs. صح. الو كريمه، سيبي لي مادموزيل عنباوي من السما من الارض، نسحق نشوفها اليوم صح. وشي اللي عنباوي وعنباوك وماشي حوستها عنباوي؟ في رايك شكون مولات الفكرة هذه؟ Non. سنادر. قول ولا. النواظر. اه بابا. الشعر طويل والالوان، شوفوا واش بعثت لنا. يا سيدي. Proposition commerciale exemplaire. اقسم بالله غير خدمه. مادموزيل عنباوي سنادر، شوف واش بعثت لنا يا خويا. إيه، ما تزيدش تحقر بالعين، على بالك حقرتها بزاف. حقر بالعين يعميك، بصح هذه الفكرة واحد فيكم ما صابها، سهلة مهله. واش تصيب واش تصيب، انا ندير الخدمة لهنا، انا صايب بزاف عفايسي، كون نقول لك شاني صايب انايا. راك طير. Mais quand même شغل تقدر تجوز هذه تاعها، تقدر تجوز. كيفاش تقدر تجوز هذه؟ C'est فكرة العام، بهادي احنا نربحوا. هي تما انا ما استنيتهاش تجي منها على كل حال، mais quand même. تما انت اللي حقرتها. انت. انت تاني حقرتها بزاف بزاف حميد، حقرتها بزاف، حقرتها اكثر من. Allô, oui. La famille Anbaoui. Oui, c'est la famille عنباوي، oui، فاطمة الزهراء بنتي. معك كريمة تاع داتاكوم. وشنو؟ اسمعوا، ما تزيدوش تعيطوا في هذا ال numéro، راكو complexيتو لي بنتي. بالك كنتو تعيطوا كي تحبوا تحاوزوا تحاوزوا، كي تحبوا تردوا تردوا، ما تزيدش كاع تعيطي، اني قلتها لك. كريمة خفي، اعطيني ال numéro تاع فاطمة الزهراء. اعتبروني بفاطمة الزهراء، ماشي خلاص حاوزوها، علاش راكم تحوسوا عليها؟ واش دخلك حوزوها ما حوزوها؟ قلت لك اعطيني ال numéro، اعطيني ال numéro، هيا خفي. هاوليك numéro، بصح ان شاء الله يا ربي وت répondi لك يماها. شخمي. Oui. Bonsoir madame، معاك ميشيل. C'est qui ميشيل؟ ميشيل اللي يخدم مع فاطمة الزهراء. وشنو؟ اني نقول لكم ما تزيدوش تعيطوا في هذا ال numéro، كي انت كي اللي عيطت لي دوكا، OK؟ ايه كوبات لي ايه، يعني النوم واحد يسقلني ولا كوبات لي فوتشي. اي. Non mais c'est pas possible. ايه، انا ميشيل coupé. Bon, je prends ma journée parce que là je peux plus là. نزرق حقاني ويا حبيبي ودي. ميشيل، مشي رحت للدار؟ ايه نروح للدار. نجي نروح ندير jogging، it's my life، d'accord؟ Je sais، انا تقلقت عليك برك، c'est tout برك. ما تقلقيش عليا، ما كاينش يما. Non mais انايا ميشيل يتكوبا لي في وجهي تليفون، على بالك بلي حسيت ضربوني بالسقف. علاش شكون كوبا لك في وجهك؟ هذيك يما فاطمة الزهراء عنباوي. Franchement اسمعي، انت على بالك بلي اسمها طيموشه؟ Non. Non mais non، non mais c'est tout ce qui هذاك واش كان باقي في الدنيا اسمها طيموشه. شغل قال لك سيدي من بكري زين زادتو حبه في العين. Mais non ميشيل، c'est logique، فاطمة الزهراء طيموشه، c'est mignon. كملي خدمتك، كملي. Mais مانيش مأمن روحي انايا راني نحلل في عباد كيما هذا، tu te rends compte؟ راني لهنا يا جدك. En plus شكون اللي ما تحملش les déodorants تاعها؟ اه ما تفكرينيش، جوني les nausées. انا نخمم في حاجة واحده، كي تجي من هذيك فرتاكه ديالها ساعتين في البيس يا محاينك، هذوك الناس كيفاش راهم يديروا؟ Franchement انا في بلاصتهم non mais ندير ال masque direct quoi، نبنيه باربان ولا. هاي قريب تكمل. مازال كي شوف نقول لك حاجه، كي تلعبي بخبزتك قسما بالله وليداتك راهم في خطر، راهم في خطر. سوبا يا محاينك، راك تشوفي في هذه في بلاصتك direct. انت ما عندكش l'expérience كيما انا. بالك. ضربوا الجن هذا الزرق سحاني ويا حبيبي ودي. سكتي. هاكي بنتي كولي، راكي وليتي كيما طرق زنزو. واش هذاك التليفونات مع صباح ربي؟ فيك صباح في يحبس، زعما انا اللي قلت نطفي التليفون باش واحد ما يديرونجيني. شفتي وانا واش نقول، هبلوني. شكون؟ واحد الزوج، واحدة عيطت لي كوبيت لها، زاد عيط لي واحد عنده اسمه كي تاع القور يقولوا له ميشيل. واش ما نوضتينيش يما؟ يا بالك عيطوا لي باش يحوسوا عليا، يعاودوا يرجعوني، ما باليش. والله راكي تاكله تعاودي تولي مريضه انتيا. سمعي سمعي، حنا la famille عنباوي jamais طيحي لي بنيفي. قالت لها تولي. والله غير عندك الحق، ما نوليش هكذاك برك، خاطر لازم des conditions. دوك تشوفي في ال contrat واش ندير لهم، ندير لهم des clauses راسهم يحبس. صح الشرطي بنتي، الشرطي هكذاك، surtout دوك البايط اللي ما في تجيبي، هذيك الشلاضه تاع ال maïs الريو غراميسينو. شتي شحال بنينه؟ والله ما شبعتها. والله غير عجل الشلاضه غنعاود نولي. قولي والله ما على باليش. اوه العقل صاحبي، ياك بديت تخرف وقيله sérieux راح تروح للدار. يا حميد واحد كيما تا ما يقدرش يعرف عقلية تاع مادموزيل عنباوي. يا خويا فهمني، هي صح شوية complexée، شوية ما شافتش الدنيا، شوية داخله في بعضها، بصح عندها عزه النفس، عندها النيف. هاد الناس عندهم شخصية كبيرة، ناس فرتاكه. فرتاكه ولا مرتاكه ربي يسهل عليهم. شوف معايا صاحبي مليحك بديت تتبدل لي. يا حميد هاد الطفلة راح تكسبنا، راح تربحنا دراهم كبار، هي راح تلونسي داتاكوم. يا خويا ربي يسهل عليك، بغيت تروح وحدك. ها تجي معايا. ما نجيش. تجي. ما نجيش. تجي. نجي نجي. Concentrez تشوف معايا bien، شتي نجمع بنادم تبلاك تناليك ربح لك العيب في هذيك الشركة، ها surtout ميشيل هذاك حمقي عليه bien، حكميهم كاع ديريهم في الليستة الكحله نسموها، من بعد طاح direct direct direct. عندك الحق، على بالك مادام هما حوسوا عليا alors لازم نبروفيتي maximum. انت تحكي على ال profitage ما فهمتش، ما كاش بنادم on profiter قدك كاع la situation هذه. خدمتي عندهم يومين او تفاحة معضوضه، نحيتي كاع jamais خدمت، jamais كان عندي تليفون. فهمتي انا؟ عثمان روح جيب لي الملح. يا حصلعه. عثمان روح افتح الباب، يماي مع الحوايج. شوف انت بولو زيدان، بولو زيدان. شوف ما اسمع قلت لك نوض نوض. نتلاقاو غدوه على 12 نهار الجمعة بس. روح الاربعاء الخميس. ايه direct direct، اقسم بالله غير عندك الحق، على بالك.